قناتنا قناة ولاد الشعب. خويا جيت الشرطية بحالي بحال المواطن، كنقلب على l'anchova، l'anchova ما كايناش، ما كدورش، ما عرفناش فين مشات هاد l'anchova. ياك عندنا جوج بحور ياك، ولا l'anchova فين هي؟ كلشي اخنوش هو اللي داير هادشي كامل، حيت هادشي كان الحمد لله كانت الامور غاده مزيانه، كلشي غادي بخير على خير. حتى النهار جات اخنوش زاد في الزيت، زاد في الدقيق، زاد في شحال من المواد الغذائية كاملة، دار الخضرة شوية الله يسر وصافي اخويا، ما بقات تجينا حتى حاجة غريبة في هذه البلاد. رئيس الحكومة حتى الوزير حتى اي مسؤول، راه كلنا مسؤولين على هذه البلاد، ومصير هذه البلاد راه في يدنا جميع، ماشي في يد واحد ولا في يد جوج ولا في يد الوزير ولا في يد، راه هاد البلاد خاصنا كلنا نراعيو ليها. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم، مرحبا. مبارك خويا. علينا وعليكم الاخوان. خويا اليوم باش نعرفوا غلاء الاسعار في المغرب. انا خويا جيت الشرطية بحالي بحال المواطن، كنقلب على l'anchova، l'anchova ما كايناش، ما كدورش، ما عرفناش فين مشات هاد l'anchova. ياك عندنا جوج بحور ياك، ولا l'anchova فين هي؟ ما كايناش. ما عرفتش عندك l'anchova معلم فين هي؟ شكون داها خويا؟ الله يرحم والدي. هاد الكيكه هادي كطلع بدرهم وقلب بدرهم وقلب كطلع لوحدها، ولينا كناخذوها ب4 دراهم. شحال هذيك كنا كناخذوها ب2 دراهم، دابا 4 دراهم. شتي ماشي تعدوا هادشي، حتى من داكشي ديال الفقراء دخلوا لنا فيه، ما بقى حتى واحد غيعيش في هاد البلاد هادي. كنا غنهاجروا غنمشيو ندبروا على في شي قنت اخر. اخوان السلام عليكم. عليكم السلام. واخويا هادشي راه بزاف، هادشي راه ولا كيخلع، ما بقاش كيبشر بالخير. هو النهار في رمضان اليوم داير البطاطا داير الصندوق 6000، يعني كتباع ب 260 كيلو، الصندوق فيه 27 كيلو. مطيشه كذلك حتى هي 5600، ها هي دايرة 1000 فرانك. يعني اخويا ما خلاوش المواطن فين يعيش محلو، بالاخص الانسان اللي كاري عنده وليدات، عنده تابعه مصاريف ضو كرا. قلت لي يعني اخويا كي غيدير في يعني المعيشة ولات صعيبة، يعني الانسان قتلوه بزاف اخويا. رسالة للحكومة او رسالة للناس ديال الحكومة؟ الرسالة للحكومة اخويا، الحكومة هي اللي دايرة كل شيء، اخنوش هو اللي داير هادشي كامل، حيت هادشي كان الحمد لله كانت الامور غاده مزيانه، كلشي غادي بخير على خير. حتى النهار جات اخنوش زاد في الزيت، زاد في الدقيق، زاد في شحال من المواد الغذائية كاملة، دار الخضرة شوية الله يسر وصافي اخويا، ما بقات تجينا حتى حاجة غريبة في هذه البلاد. والله يدير شي تاويل ديال الخير. واخويا شنقول لك، عايشين بالقدرة الالهية. بنادم اللي كيتجيب 70 درهم 80 درهم 100 درهم، خدام جار وليدات وكذا وعايش، وراه ما قاداكش اخويا. بحالي انا دابا بالنسبة لي جوج وليدات، عندي ولد عنده 14 عام وبنيه عندها 9 سنين، يعني وخدامه كنسقط في السويقه ديال الحسنيه، بياع وشري في الخضرة، يعني كنصور 80 درهم 100 درهم. هذيك 100 درهم ولا 80 درهم اش غدير لك انت؟ اش غدي منا للدراري؟ الدراري خاصهم كشوبه، خاصهم السوايع كيقراو كذا، خاص الماء، خاص الضوء، خاص البوطه، خاص الزيت. يعني ملي كتسمع بنادم انتحر اخويا ما تبقاش تجيك غريبة، حيت هاد الوقت هادي غادا وكتصعاب. ويعني الله سبحانه وتعالى راه كيشوف، فهمتي؟ الله راه فوق اي واحد، والناس اللي مسبين في هادشي وراه ربي فوق اي واحد، والله يخلص كل واحد اللي كتفعل. خويا السوق غالي، الاثمان واصله لواحد المستوى ما يمكنش يطيقوا المواطن، ولكن الأسباب هي اللي خاصنا نعرفوها، والمسؤولين اللي خاصهم هما اللي يقولوا لنا شنو هي الأسباب، أما المواطن راه عاجز باش يعرف الأسباب. والسلام عليكم. ماشي بالضروري غير الرئيس الحكومة، لأي واحد مسؤول في هذه البلاد، ماشي غير رئيس الحكومة، من المواطن حتى الرئيس الحكومة حتى الوزير حتى أي مسؤول، راه كلنا مسؤولين على هذه البلاد، ومصير هذه البلاد راه في يدنا جميع، ماشي في يد واحد ولا في يد جوج ولا في يد الوزير ولا في يد، راه هذه البلاد خاصنا كلنا نراعيو ليها، ولا ما راعيناش بعضياتنا راه صعيب علينا الحال. والسلام. هذا الحال بحال هكا ديال الغلاء شنو غادي يبان لك في النظرية ديالك؟ شنو حتى واحد ما يقدر يتنبأ. نطلبوا الله السلامة، ونطلبوا الله الخير، ونطلبوا الله يجي الفرج من عنده، هذا اللي كان. الله يفرج على المغاربة. يعني انت دابا مع سنا رمضان، حاليا في رمضان، يعني انت كتبان لك كتغلى الاسعار مزيان لك ولا يعني تقدر تقتدي؟ كل واحد كيمشي على الطاقة ديالو. ملي كنتكلموا على القدرة الشرائية ديال المواطن، القدرة الشرائية ديال المواطن ماشي موحدة، كل واحد عنده قدره شرائية ديالو. كاين اللي قاد يشري كيلو، كاين اللي قاد يشري نص كيلو، كاين اللي هذاك نص كيلو ما وصلش ليه. والله يصاوب. هذا اللي كاين. سي رسالة لجلاله الملك الله ينصرو. صاحب الجلاله راه على راس المغاربة وفوق راسهم كاملين. والله ينصرو. فهمتونا قناة ولاد الشعب، ما تنسوش ديروا j'aime وتابوناو في قناة فهمتونا وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا قناة ولاد الشعب.